ان الحمد لله الاكرم الذي خلق الانسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا وقمرا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: লাগদ ফি সাবিলিল্লাহ আও রাহাতুন খায়রুম মিনাল দুনিয়া ওয়া মা ফিহা অনন্ত শিম প্রেমময় তুমি বিচার দিনের স্বামী যত গুন গানে চির মহান ثماني وانطر لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا, الله لا إلا سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله